سلام خوتي خواتاتي المهمات ديالي، كي بقيتو لاباس عليكم؟ اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله يا سيدي ربي. وما ديروا في راسكم والو، وما يديرش بنادم الاكتئاب في راسو، ودير امانه في الله سبحانه وتعالى، ويقرا القران ويبدل الروتين مع وليداتو. من حتى الولاد ديالنا شويه بحال اللي بساكن صافي جاو بحال تعقدوا الصراحه، توقع يعني صافي قنطوا بساك الله يفاجئها عليهم وعلى وليداتي ووليداتكم ووليدات جميع الامه الاسلاميه، ونديروا شي حاجه نخلقوا لهم الجو بها. وقلت لي مالا اليوم بغيت نصايب لهم واحد الكيكه ديال التفاح، وبغيت نشاركها معكم اللي كتجي زوينه البنات، كتجي روعه وكتجي بحجم عائلي تبارك الله، يعني كتجي غزاله البنات. قلت نصايبها لوليداتي للكوطي، علاش لما لا ما نشاركش مع الخوت ديالي. عندي هنا البنات جوج تفاحات، عندي واحد الحامضه اللي غادي نحكها والعصير ديالها غادي نديرو في التفاح باش ما يكحلش. عندي 3 ديال البيضات بحراره المطبخ، عندي طاس طانون نتاع الموز لكم الاختيار، بغيتو فاني ولا موز اللي بغيتو. عندي كاس ديال العنبه الزيت وكاس ديال سنيده وجوج كيسان ديال الدقيق. عندي جوج خمارات نتاع الحلوه نتاع 8 غرام، هي 18 غرام جوج. عندي شاسي ديال الفاني وقريصه ديال الملحه. ما نكثرش عليكم. دابا غادي نجيب الكاس ديال المونينيكس، غادي ندير فيه هاد البيضات، تكون مخرجينهم من الثلاجه من قبل. غادي نزيد داك الشاسي ديال الفاني، غادي نزيد داك الكاس د السنيده، بعبر كاس العنبه، غادي ندير قريصه ديال الملحه، كتعادل الذوق بصافي الملحه. غادي ندي هادشي نطحنو البنات ونرجع معكم. صافي دابا البنات خلطت واحد 2 دقائق ديك سنيده مع داك البيض. دابا غادي نزيد الزيت، وهادي ندي نطحن عاود هاد الزيت ونرجع ندير دانون البنات. صافي دابا البنات طحنت عاود الزيت، غادي نزيد داك الطاس ديال دانون، غادي ندي نطحنو. صافي دابا طحنت كلشي البنات، غادي نكب في هذا الاناء هذا. صافي غنكب داك الخليط كله. صافي دابا البنات بالنسبه هنا للتفاح انا قشرته، هانتوما شوفوا معايا. غادي نقطعو هكا شرائح هكا، ما يكونوش رقاق وما يكونوش غلاظه البنات. صافي غادي نمشي كنقطعهم هكا. بالنسبه لديك الحامضه البنات انا عصرتها هنايا باش نكب على التفاح، والقشور ها هو غادي نديرو مع الطحين. دابا البنات غادي نكب داك الدقيق، ندير الكاس الاول، ندير هاد الخمارات، نخلط دابا هي بالفويي. يعني القياسات البنات كلشي في كاس العنبه. غادي نزيد الكاس الثاني، يعني 2 كيسان البنات بعبر كاس العنبه. هذا هو الخليط البنات، نتوما شوفوا معي ملي كنديروه كيبقى هباط خيط. دابا عاد غادي نزيد ديك قشره الحامضه باش كيبقى داك المفعول ديال هذيك الرويحه.
يعني ما طحنوهاش. وغادي نزيد واحد شويه 8 معالق ديال العصير ديال الحامض اللي خليت، نص درتو في التفاح ونص غادي نديرو هنا. هذا هو. شوفوا البنات صافي. دابا غادي نحيد هذه. بالنسبه درت انا هاد الصوينيه هذه البنات، هانتوما شوفوا معايا، نتوما لكم الاختيار. غادي نكب هذا الخليط بسم الله. نوزع مزيان هاد باش تجينا متساويه الكيكه، ما تجيش جهه طالعه وجهه هباطه. يعني شتيت بالطرط هاد الكيكه البنات عائليه تبارك الله. في هاد الصوينيه هادي يعني بحجم عائلي. صافي دابا انا سويتها. شتي البنات انا كنلحس كلشي، حتى حاجه ما كتبغيها تضيع. الضياع ما كيبغيها سيدي ربي. بالنسبه للتفاحه البنات نمشي هكا بسم الله. غادي نمشي هكا البنات، يعني راه كلشي تبارك الله كيعرف يدير هكا كيشكل هكا. صافي انا غادي نمشي هكا البنات. نتمنى نكون وصلت لكم الفكره. صافي انا غادي نمشي هكا البنات حتى نسالي هاد الكميه كلها بهاد القطع ديال التفاح. ولا ما قدنيش تفاح انا درت جوج، غادي نزيد شي وحيده ماشي مشكل. صافي البنات التفاح راه قدني هانتوما تشوفوا. دابا البنات الفران راه عندي بارده البنات. غادي نشعل الفران ونحط الكيكه ديالي طيب على عافيه مهيله حتى نشوف هاد الاطراف تحمروا، وديك الساعه نعرف راه طابت البنات، ونشعل عليها العافيه عاوتاني تحمر من الفوق ونرجع معكم ان شاء الله. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا. دابا البنات مازال عاد غادي ندير لها المربى. دابا عاد خرجتها من الفران سخونه، غادي نخليها تبرد ونقلبها نديرها في الطبسيل ان شاء الله ونرجع معكم. الغزالات ديالي انا قلبتها البنات. شوفوا راه كتقلب البنات بسهوله، ما كتلصق ما حتى شي حاجه البنات. هانتوما المقطع تقطع ليا سمحوا لي. هانتوما البنات قلبتها بسهوله تبارك الله. وشوفوا يعني طالعه ولا اروع. جات غزاله. شوفوا البنات يعني بحجم عائلي تبارك الله وطالعه البنات. هانتوما شوفوا معايا. المهم دابا صافي نسخن شويه ديال المربى ديال المشماش ولا الناباج ولا اللي بغيتو البنات، ليكم الاختيار. صافي غادي ندهنها مزيان بهذا المربى. يعني ضروري خصكم تسخنوها باش ما تبقاش قاصحه، والا كانت عندكم سائله ماشي مشكل. صافي غادي ندهنها كلها بالمربى. واللي ما بغاش المربى يدير الناباج. انا ولادي كيبغيو الاغلبيه كيبغيو هكا المربى. البنات انا رجعت معكم من دهنت لها المربى. شوفوا البنات كي جات ولا اروع البنات. جات غزاله. كنشكرها. تديروها ان شاء الله وتشكروها نتوما. بسم الله. غنقطع معكم واحد الطرف. تشوفوا كي كتجي من الداخل كتجي اسفنجيه، كتجي غزاله البنات. خفيفه ولا اروع. راكم عارفين ضروري خصنا نقطع معكم. نجيب الباله. شوفوا البنات كتجي ولا اروع. كتجي زوينه البنات. هانتوما شوفوا معايا. ولا عجبتكم الوصفه بارطاجيو مع الحباب والاصدقاء وضغطوا لي على الجرس باش يوصلكم كل جديد. ولهلا يخطيكم وبالصحه والراحه. وراه كتستحق التجربه
وهانتوما البنات كتجي زوينه بزاف، كتجي عاليه ورطبه غزاله البنات، وبصحه والراحه خواتاتي.